شنو هذا؟ وهذا حطه فوق. خله عندك انت، خله عندك الحين، استر علينا، خله عندك. سلت ان انا وياك. خالد شنو هذا؟ شنو هذا؟ نص العالم غسله خالي. هذا شنو هذا يعني؟ هذا غسيل اموال؟ خالي نص العالم غسله. الله يرحمه. اوه خالي انا والله خالي العالم كله قاعد تغسل. ما يخلي، خلي الناس تغسل، انا ما ابي اغسل. انت مغسل؟ ليش يعني؟ ليش يعني؟ لا انت اي محتاجين. انا مو محتاج، انا عايش على معاش خالي يرحم والديك، لا توديني ورا الشمس. لا خالي، لا انا خلاص والله العظيم انا راح اروح ورا الشمس. خالي عيني هم احسن منا يعني اللي غسلوا. ما يخالف، هذاك عندهم يعني عندهم ناس، انا وياك شنو عندنا؟ والله ما عندنا حد يرحم والديك خالي، الله يخليك والله انا اخاف. قلت لك استر علي، استر علي خلاص، دار درى دار ما درى، ما ابي احد يعرف. خالي انت تاكل حرام؟ قول صدق والله تاكل حرام؟ سيارات اللي عندك كلها ملت حرام هذا خالي. ما يصير خالي، عندك الله اللي فوق راسك، باكر هذه حاسبك، عليك حساب وكتاب. شيك انت؟ ايش تبي في اموال هذا اموال؟ كلهم غسلوا، جت علي انا؟ كلهم غسلوا كلهم. خالي ما يخالف كلهم غسلوا، بس الله نعم عليك انت، منعم عليك الله، عندك فلوس ما شاء الله، حالتك زينة ومرتاح مع اهلك. ايش تبي في المشاكل هذا؟ ماشي يصيدونك، يودونك ورا الشمس. شلون يصيدوني اذا الموضوع بيني وبينك؟ لا انا افتن عليك. افا. ايه والله انا افتن عليك مثل الماي. هذا انا اي كلمة تقولي اقولها. اي طراق ما بعرف. ايه والله هو بس مد ايده. انا ادري ان الايد بتجي هني عادي ولا؟ يعني ما بعرف طقق طراق. ايه هو بس الاطراق يوصل اليه. ملفك كله كامل لهم. كل شيء اقوله. غسلوا كلهم. خالي خلي يغسلون، انت الله نعم عليك. منعم عليك الله، معطيك فلوس عندك. زين انا قلت لك هذا الموضوع بيني وبينك. لا يدرون. ما حد يدري. استر علي، الله يستر عليك خالي. انا خالي. خالي ترى الكل قاعد يغسل. اي ما يخالف، ما يخالف. كلهم قاعد يغسلون. ما يخالف كل واحد، يغسلون. اقسم بالله كلهم يغسلون، تبيني احلف؟ ما في احد ما يغسل. هاك هاك. اقول لك شغله وانا وياك راح نغسل بعد، يلا هاك هاك. خالي خاربه خاربه، كلهم يغسلون، وقفت علينا انا وياك ما نغسل. بالك والله العسل. لا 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 احنا ما عندنا الامور. يوم تقول كل الناس يغسلون، انا صار لي سنة مو مغسل، عجبت العريل انا اغسل.